السلام عليكم. اليوم جايبكم مقطع جديد. اليوم جايبكم مقطع Rocket League جديد. اليوم انتهى الموسم التاسع وهذا هو العاشر. راح نشوف trailer الحين او تشويقه حقه الموسم. ادري اني ساحب يعني فترة بس ما في محتوى وفوق كذا انشغلت يعني. فكرة التشويقه هذه او فكرة الموسم ان في كنز او في شيء قديم في صحراء وصار معجزه وتغيرت الصحراء ونبضت الارض ما ادري ايش الفلسفة هذه، بس نشوف معكم. حلو، هذه كأنها الهوندا ولا؟ هذه السواجن اتوقع. خش لي على ال game. Season 9، season 9، season 10. اوه الجولف هذه حلوة والله. والله احس الالوان بتكون اسطورية كذا، ما ادري ليش ذكرني Fortnite. اقسم بالله ذكرني Fortnite. وش هذه؟ Tournament ما ادري ايش و Rocket Pass. هل بيكون Rocket Pass اسطوري؟ هذا السؤال. اسمع الصوت. TT 1. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش، ما يحتاج تتخيل. هذا هو كايزن. ودك باغراض، credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا. وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود BSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. حلو، وصلنا جوائز season تاسع. يعني انا اخر شيء وقفت عليه Champion 3 Division 1، عجزت اجيب Grand، طولت عشان اجيب Grand ما قدرت للاسف هذا ال season، لكن ان شاء الله هال season، كل season اقول هال season ان شاء الله، ان شاء الله نجيب ال title. اهم شيء نجيب ال title باذن الله. هذه حقه البرونز، هذه حقه ال silver، هذه حقه ال gold. والله فيها تغيير شوي بس انها سيئه صراحة. Diamond، Champion، Grand Champion، اعطوني اياها بالغلط. طيب شيك على السيارة، فولكس واجن جولف GTI. GTI اي والله GTI. يا اخي احس انها كنا فينيك، والله احس كنا فينيك. خلينا نشوف الجوائز اللي موجودة. حلو، 100 credit. هذا عبارة عن بس كذا لصقه، حرام يا اخي. وهذه اللي تعتبر كنا sport اتوقع، RLE. Okay، وش ذا الكفر يا اخي؟ حرام عليكم يا اخي، وش ذا الكفر؟ كفر عشان Battle Pass. شيك اسماك الدور. قلت لك الله يهديكم، بس هذا اللي اقدر اقوله. وهذه grey، حلو. اهلين صبغة. والله ولا شيء عجبني يا عيال غير السيارة. شيك شيك والله، داخلين محل اقمشه ولا وش ذا الكفرات؟ Okay، شوف الكفر، كفر اسمه كفر الصداع ثلاثي الابعاد. الله يا ال pink، الله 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 ال purple. بس كذا والله العظيم صراحة ما في شيء عجبني مرة يا شباب. بس انا وش بسوي؟ بروح احط كود BSL. اللي ما معه credit ويبغى يشتري credit عندكم موقع كايزن، الرابط في الوصف. اي واحد يشتري من كايزن يرسل لي على الانستغرام رقم الطلب، ما ابغى صوره، رقم الطلب، اقدر اشوف رقم طلبك هل هو من ضمن الناس اللي استخدموا كودي او لا. بعدها بختار عشوائي، بعوضك يا بنص المبلغ يا بالمبلغ كامل. حطينا الكود، نروح على ال Battle Pass او ال Rocket Pass، مربع، نشتري ال Rocket Pass. يا عيني يا عيني. طيب ايش رايكم نحطها الحين ونلعب فيها؟ الله يلفك سواجن. الله، اول game، اول game. والله فيها صوت يعني شوي. Okay، روح يا خوي. يا عيني ال jump reset، حركاته وبركاته. توقعت انه يصدمني عشان كذا وخرت عنه. يا عيني يا خوي. Okay، اطلع يا خوي. مو بجايبها، مو بجايبها، ولا واحد جابها، حرام. يو الله. Nice والله nice، الحمد لله. تكفى لك. انا ودي اشوف الطيران في السيارة ذي كيف. لا خوي خوي، تركت المرمى ليه؟ والله حرام عليك. حاول الحق خويه على طول. يا عيني السيف. والله يا assist، والله يا assist، يا اسطورة ال shoot. لا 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 لا، اصلا نبغى نوقف على 2 2 0 2 2. كود BSL في موقع كاش. ال item shop بعد نسينا. حاليا ما في احد حاط كود ال item shop يا شباب، ليه؟ يا عمري يا ال assist، يا عمري يا ال assist، يا عمري يا ال assist. Okay let's go. تكفى. والله جابها. يا ساتر. دخلت في سيارته، يقطع من الكذب. Goal goal goal، nice. Nice shot. خوينا طاير ولا ايش؟ لا حلوة. GG well played. بسم الله روح. Okay والله عطاها assist خرافي. والله الحمد لله اني خلصتها، ما توقعت يخش. عطاها assist. Close one close one. يا ساتر. الو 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 لمسه تكفى. ما boost. يا رب هدف. يعني shoot. والله حلوة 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 حلوة. يعني nice shot. والله nice. استقعاد والله استقعاد. مشكلتي اني مو قاعد اجيب اهداف، اصنع اصد اسوي كل شيء الا الهدف. سبحان الله ما ادري ايش صاير. شيء غريب والله. GG well played. يا ساتر هذا شاده شوي. حاولت اني الخمهم كذا ان ما معي boost، وانا اصلا ما معي boost يعني 37 بس اقدر اسوي فيه شيء يعني. يا ساتر fake fake. امشي امشي انت وياه. خوينا اللي فجر صح؟ اي والله خوينا. والله غريب يعني انا مشيته هنا اخر وقت، خوينا في المرمى بس خوينا راح ال boost اللي اخر شيء هناك. والله غلطي اني اعتمدت، بس هذه هي. تكفى يا اخي تكفى، خلي ال boost خلاص boost. والله العظيم يمديك تمشي كذا خلاص. Close close. طيب انا اوريكم لعبكم بس كذا، ابغى اخرب اي شيء حتى لو ما معي boost. شوف ما بقى اي boost، مستحيل مستحيل اللعب ذا والله مستحيل. جنوني طور اقسم بالله. لا لا مستحيل اللعب والله، لعب game قرف، تصديم، تفجير، ياخذون بوستات، ايش ذا؟ ما في اي متعه في الموضوع. Great pass والله great pass، مع اني قلت لك fake يعني المفروض انك تسوي fake الله يصلح، بس great pass. تبنش. اخ يا ساتر يا عمري يا خوي. حلوة nice shot. يا ساتر اخيرا هدف اخيرا. والله اني بغيت اضيع بعد ما ادري ايش جاني. Goal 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 صدقوني جول يا عمري. يا لطيف يا لطيف ال forfeit اللي بيجي. والله اني توقعت قسم بالله. والله يا assist اسطوري. اللهم لك الحمد. Game اخير كله فوز، بس game اخير لازم game اخير. اعطونا الجواز، نحب الجواز. سلام الجواز. والله ال map هذا لعبت فيه؟ لا والله شكلي ما لعبت فيه. هذا map جديد والله شكله جميل، بس ما ادري شلون تحس انه مو تحس انه workshop. يلا يا دحوم بسم الله. شوف الابعاد حقت ال map والله شكل الجبل كذا، هذا دي الضلع اللي هو جامد. What كل واحد fake الثاني، ما ادري ايش قاعد تسوي هنا. شوف قدام المرمى تسوي كذا حرام عليك. يوم شفت طار الطيران الاول قلت خلاص بيكمل. والله يا fake. يا ساتر يا الو اللي سجلها حتى اللي قاعد يطير. حلو حلو. تخيلوا معي boost هنا ورحت كملت. يا ساتر تكفى. كريتها كريتها الحمد لله كريتها. الو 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 كيف ما دخلت ذي؟ روح روح shoot تكفى. والله الناس جامد حرام يا اخي حرام. وش قاعد يصير؟ جول يا ساتر. ما بدهاش تزبط. حاولت اني ابلك كذا اي شيء. ايوه ايوه. لا لا خوينا ما تخش من جنب، ما تخش من الجنب، تكفى الكرة لي. لك يا خوي، لك. ايه يا شيخ nice shot. انا كني قلت nice shot، ما ادري ايش nice shot هذا، بس nice. فجرني بالغلط. حلو والله بنط قهر. اوه هدف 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 يا اخي، وش الجحفة الخايسة يا اخي. والله ال map صراحة مش سيء صراحة، جميل جميل، الالوان، الشفق قطبي، والله جامد. ممكن بعدين اغير رايي ما ادري صراحة. والله خوينا مو مخلي لي شيء، شوفوا كيف قاعد يخش على كل شيء، حتى اللي لهم لنا اي شيء قاعد يخش. ابغى فيه فرص لي بس كذا. Easy peasy. نلعب على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات. اشوفكم على خير، سلام.